خاوتي خواتاتي مساء الخير عليكم جيسبر راكم ملاح باسكو اليوم حنا رانا فريمون ملاح بور اون فوا رانا فريمون ملاح باسكو on est avec des amis marocains des jeunes marocains très intéressants que j'aimerais bien vous présenter. On va juste parler avec eux du Maghreb, du Maroc et de l'Algérie باش نخرجوا من les clichés et من هذوك les mauvaises idées اللي عندنا sur eux ولا علينا et qui séparent ces deux pays qui malheureusement la frontière est encore fermée, mais les esprits et les cœurs sont encore ouverts. Donc, nos trois amis font partie d'un mouvement qui s'appelle Infes, et on va parler de ce mouvement-là. J'aimerais donc que vous commencez juste à poser une question. Présentez-vous rapidement à vos frères algériens et vos sœurs algériennes, et dites-nous ce que vous faites, comment vous militez dans votre propre pays. عصام وراعي انا ممبر من موفمون انفاس ديموكراسي في الكونسي ناسيونال. الخدمه ديالنا في انفاس سو باس سور باش ميتو بور ماروك ديموكراتيك اللي في لو ريسبي ديال لا ليبرتي ديكسبرسيون ديال لي دروا هيومان و اون ديموكراسي بارتيسيباتيف اللي كل واحد يلقى بلاصتو فيها. جو باس لا بارول مي كاماراد ومن بعد نرجعوا للي كيسيون ديال لورغانيزاسيون كاملين. الوغ انا الاسم ديالي عثمان بومعليف. لو رول ديالي او سان ديال حركه انفاس عضو المجلس الوطني، وفي حركه انفاس تنحاولوا نأسسوا واحد الفعل سياسي مغاير مغاير عن طريق ترسيخ الديمقراطيه التشاركيه في المغرب وعن طريق تعزيز المكاسب ديال الديمقراطيه المغربيه. ابتسام المزيبري، عضو المكتب ديال انفاس. انفاس مجموعه ديال الشباب اللي اختاروا يعني ممارسه السياسه بشكل اخر، يعني contribuer à l'exercice de la politique d'une autre façon pour un Maroc que nous voulons, un Maroc de la justice sociale, de l'égalité, de la démocratie et donc voilà. Première question qui me vient à l'esprit, parce que comme on est vos voisins et juste à côté, quelle est la place qu'occupe le Maghreb dans votre militantisme et quel est le regard, en toute honnêteté et sincérité, que vous avez sur l'Algérie et les Algériens? Le Maghreb, c'est la région اللي احنا فيها، هو منو احنا منه، et بالنسبة لنا c'est la même famille. C'est juste que pour des raisons X ou Y كاين des frontières، mais بالنسبة لنا احنا on est tous une même famille. كل واحد فينا عنده او موان ان او بليزيور امي الجيريان اللي قرا معاه اللي عاش معاه اللي يعرفو، وما كاينش شي فرق كبير جو بونس. اي Est-ce que vous militez par exemple pour l'ouverture des frontières, pour une complémentarité entre les deux pays, pour une union? احنا بالنسبه لنا المغرب الكبير بلو سونس لارج دو تيرم هو واحد الفضاء العيش المشترك ما بين الشعوب اللي تتكونوا. بالنسبه لنا ايضا الحدود اللي كاينه ما بين هذه البلدان هي حدود مصطنعه موروثه على الاستعمار، وتندعيو لواحد التكامل ما بين الجهات المغرب الكبير بالخصوصيات مع احترام الخصوصيات المحليه لكل بلد ولكل ريجيون في هذا الفضاء الكبير ديال المغرب. Je pense qu'en tant que Marocaine, il n'y a aucune raison d'avoir des frontières entre le Maroc et l'Algérie. J'ai des amis donc au niveau avec algériens avec qui j'ai de bonnes relations. Donc je sais que ça se bloque au niveau des politiques. On est là pour faire le plaidoyer que les choses passe autrement pour une construction maghrébine qui permette une complémentarité entre les pays du Maghreb, qui permet la liberté de flux des personnes ça joint donc l'histoire. Donc on était un seul pays, donc il faut militer pour arriver à cet objectif de vivre ensemble donc de pays du Maghreb. Voilà. Encore une fois, comme on essaie de vous connaître, etc. En Algérie, il n'y a pas de monarchie. On n'a jamais eu de roi. Est-ce que الحسابكم انتم qui vous êtes démocrate, pouvez-vous nous expliquer est-ce que نقدروا تكون عندنا ديمقراطية مع ملك؟
اسكو سي بوسيبل؟ باسكو كاين بزاف الناس عندهم دي بريجوجي يقول لك كاين ملك دوك ما كاينش يهضروا على الديمقراطيه وعندهم ملك. اسكو تقدروا تفهمونا انتم في الاطار تاع النضال تاعكم كيفاش راكم حابين ديروا ديمقراطيه مع المونارشي اللي عندكم؟ اسمح لي نطرح لك واحد السؤال. بالنسبه لك السويد الدنمارك الانجليز مش ديمقراطيين؟ ديمقراطيه كبيره، ديمقراطيه دي ديموكراسي افونسي كاع كي سون دي مونارشي. دونك حنا بالنسبه لنا ما كاينش شي تعارض ستركتوريل ما بين مونارشي و ديموكراسي. حنا لو بوت ديالنا ولا اللي كنميلتو بالنسبه له سي داريفي ا اون مونارشي بارلمونتير où le roi règne mais ne gouverne pas، واللي كاع الناس سواسية قدام قانون اللي هو قانون صوتوا عليه الناس بطريقه انديريكت، بما انهم صوتوا على برلمان وداك البرلمان دار سن داك القوانين وفاليداهم. هادشي هو اللي كنطالبوا به، ملكيه برلمانيه. احنا بالنسبه لنا المجتمع المغربي شي واحد المجتمع مونوليتيك، مجتمع اللي تيتميز بفسيفساء كبيره من الناحيه الجهويه ومن الناحيه القبليه في المجتمع المغربي. بالنسبه لنا الملك هو واحد الرمز تضمن الوحده ديال المجتمع المغربي، ووجود الملكيه لا يتعارض مع الديمقراطيه. في اطار حركه انفاس تنعتبروا ان لا بيغينيتي ديال لا مونارشي تدوز تتمر اساسا عن طريق ارساء دعائم ملكيه برلمانيه، اون مونارشي بارلمونتير او فري سونس دو تيرم، فين الملك عنده دور ديال الحكم ما بين مجموعه من السلطات، ما بين السلطات التنفيذيه والتشريعيه والسلطات العدل. وبالنسبه لنا لا يوجد تعارض ما بين وجود الملكيه وما بين ارساء الديمقراطيه الحقيقيه. جو بونس كو سي كلير عند انفاس. تغيير ماشي تغيير فقط في الاطار التشريعي ولا القانوني، تغيير ديال المجتمع. دونك حنا محتاجين بناء مجتمعي اللي فيه يحس لو سيتويان انه سيتويان بكامل يعني الحقوق ديالو وبالواجبات ديالو. دونك c'est ça le défi, c'est ça donc l'objectif et l'horizon donc anfasien. Maintenant, une question sincère pour vous, personnellement encore. Est-ce que pour vous, le Maghreb, un jour, va exister? Est-ce qu'un jour, on connaît comme l'Union européenne, par exemple? Est-ce qu'on peut le devenir? Ou là, ça reste juste un fantasme? Et le Marocain doit se débrouiller dans le Maghreb, ou le Maroc, il le Maroc, ou le Zézé, il le Zézé, ou tout aussi, ou le Libye. Est-ce qu'on peut un jour, nibnou le Maghreb? Est-ce qu'on le peut? لا ريبونس ديريكت هي كيبقى دابا خاص كيفاش سي تو مي سي ان بوت خاص يتخدم عليه، وخاص نشوفوا كيفاش نقدروا نقربوا وجهات النظر بين لي ديريجون حيت هما دابا اللي عندهم بوفوار باش او موان يداروا شي حوايج اللي يحلوا الطريق باش يتبنى هذا المغرب. حيت لحد الان مازال ما كاين لي فرونتيير مسدودين من هذه الجهه وجهه اخرى، الحدود ما بين تونس والجزائر فيها مشاكل، غيبقى ديما واحد المشكل، غيبقى كلشي خايف عنده الهاجس الامني هو الاول. الا خدمنا كاملين باش نحققوا واحد الامن وان بروجي اللي كيجمع هاد الدول بثلاثه او ما بعدا باش بور كومونسي تش ليبيا مازال شويه بعيده، جوست بور كومونسي هاد لي 3 بي اللي هو تونس الجزائر المغرب، سا بو اتر ان بون ديبي بور اوت شوز. المغرب الكبير هو حقيقه، لان الحوايج اللي تيجمعونا اكثر من الحوايج اللي تفرقونا. حاليا كاين واحد مجموعه من الجهات اللي تستفد من واحد الستاتيكو اللي كاين حاليا في العلاقات ما بين الدول ديال المغرب الكبير. الطبقه السياسيه في جميع بلدان المغرب الكبير خصها تعرف ان من المصلحه ديال الشعوب ديال المنطقه ومن المصلحه ديال الاجيال القادمه ديال لي جينيراسيون فيتور ان يكون واحد التكامل ما بين الدول ديال المغرب الكبير. من غير هذا التكامل تنضيعوا فرص كبيره حاليا وغنضيعوا فرص اكبر في المستقبل للتطور والاسعاد ديال الشعوب ديال المنطقه. ونتكلموا على المغرب الكبير، ولكن المغرب الكبير اللي عنده ارتباط ايضا بافريقيا، الجذور ديالو الافريقيه اللي ما خصناش نساوها. تنظن بانه هذه مسؤوليه ديال جميع الفاعلين ومسؤوليه ديال حنا كفاعلين اللي خدينا مبادرات للتغيير.
خص هاد المبادرات هذه تعزز، هاد المبادرات هذه يعني توسع. خص لو سامبل سيتويان يعرف هذا المشكل هذا فين كاين، يعرف كيفاش ممكن يدير تغيير. كاينين دابا لي ريزو سوسيو اللي دابا لو سيتويان اي برودكتور دو لانفورماسيون il réagit donc il faut voir dans ce sens donc des façons non classiques de liaison avec les donc citoyens au Maroc, Algérie et ailleurs. على حسابكم واش المغرب يقدر يتعلم من الجزائر، واش من الجزائر تقدر تتعلم من المغرب؟ qu'est-ce que l'Algérie peut apprendre du Maroc et qu'est-ce que le Maroc peut apprendre de l'Algérie على حسابكم؟ بطريقه من التجربه ديالي كلشي ما عمرك ما تقدر توصل، ما عمرك ما تقدر تعرف شي حاجه وتعرف كلشي طونك ما شتيش شي حاجه اخرى وما شتيش كيفاش كدار في بلاصه اخرى، ما عمرك ما غادي tu pourras jamais remettre en question ta façon de faire. جو بونس لا بارتي الاولى قبل ما نقولوا شنو يتعلم واحد من الاخر سي خاص يتعارفوا بجوج، تكون دي كومونيكاسيون في كاع لي بون ديال لا سوسيتي، في الاندستري، في ليكونومي، في لي اسوسياسيون، في لا بريس، باش كل واحد يعرف شنو كيدير الاخر وكيفاش كيديرها، وعاد ديك الساعه يدير واحد البيلون اش كي كندير انا هكا كيدير الاخر وكيفاش نقدر نحسن من جهتي ولا من جهته. مي فيو ما كاينش هاد القضيه جو بونس الاول هو نبداو بهاد لا كومونيكاسيون هي الاولى. الجزائريين ما تعرفوش بطريقه دقيقه ما يجري في المغرب، والمغاربه ما تعرفوش بطريقه دقيقه ما يجري بالجزائر. بالنسبه لي ايضا كاين اون ديناميك سوسيتال كي سيغتين دونك اوسي بيان ان الجيري كو ماروك. بالنسبه لي ايضا المغاربه والجزائريين ils doivent cesser de prendre comme modèle des expériences comme l'expérience française. خصنا نعرفوا نقاط القوه اللي عندنا في التجارب ديالنا وفي الثقافه ديالنا، وخصنا انطلاقا من هذه القراءه الواعيه للذات، من هذه المعرفه ديالنا بروسنا، خصنا نخرجوا دي موديل دو ديفلوبمون كي سون بروبر انو، وهذا تنطبق على جميع المجالات من ليدوكاسيون للصحه لجميع المجالات الحيويه دونك في المغرب وفي الجزائر. عندنا بزاف اللي نتعلموا من بعضياتنا، ولكن قبل ما نتعلموا من بعضياتنا خصنا نعرفوا بعضياتنا اكثر، وهذا الشيء ما تيمرش من غير الغاء الحدود الوهميه اللي كاينه ما بين البلدين، ومن غير اون بريز ان كونسيونس ديال الطبقه السياسيه بان من مصلحه البلدين انهم يتكاملوا اكثر من انهم يختلفوا على قضايا مصطنعه دو بارت اي دوتر. Il faut être conscient des coûts du non-Maghreb, que ce soit dans le secteur donc que ce soit au niveau économique, social et tout. Et je pense avec ce contexte de mondialisation, avec les problèmes que connaît la région, donc d'instabilité, on est vraiment devant un besoin de complémentarité, surtout Maroc, Algérie, Tunisie. Donc nous avons la Libye, le problème, et qui touche la Tunisie, qui touche l'Algérie, et donc il est fort probable donc touche le Maroc aussi. Donc c'est un besoin fictif, donc qu'il faut donc le prendre en considération. Complémentarité, c'est oui. Donc qu'est-ce que va donner le Maroc en termes d'expérience, ou pour l'Algérie? Donc ça, c'est l'histoire. Nous avons l'histoire qui confirme que il y a cette complémentarité. Donc qu'il faut renforcer et qu'il faut la renouveler avec ce contexte international. نقول لهم صحيتو ومرحبا بكم. بالنسبه للاخواني الجزائريين نتوما احبابنا، الحوايج اللي تجمعونا اكثر من الحوايج اللي تفرقونا، ومرحبا بكم في بلادكم الثاني المغرب، ومرحبا بنا عندكم. المستقبل غيكون احسن ان شاء الله. انا مغربيه ومقتنعه بانه كما انا مغربيه كاينه جزائريه اللي تتشبهني في ثقافتي وفي كل شيء.
ما تديوهاش في الاعلام، ما تشوفوش الصوره اللي تيعكسها الاعلام المغاربه. ما كاين حتى شي حاجه من داكشي. حنايا مجتمع مغربي اللي منفتح على خوتو الجزائريين وتنتلاقاو، وما كاينش هذوك المشاكل السياسيه اللي تنشوفوها في الاعلام، داك الصداع كامل ما كاينش. تنجلسوا مجموعين ولا بروف كو حنايا دابا حنا مستضيفين جزائريين عندنا، واللي هما مستضيفيننا في برنامج اللي غادي اللي يثبت في دارهم. دونك فوالا دونك سي مرحبا بكم encore une fois عندنا. Et je donne rendez-vous à nos lecteurs dans d'autres occasions pour mieux d'échanges, pour casser encore davantage les préjugés qui nous séparent. Là qu'on fait un con.